عن جديد يسعد اوقاتكم مستمعي اذاعه بوير اف ام عبر الموجه 103.5 وكل متابعينا عبر صفحتنا على الفيسبوك عبر البث المباشر بوير عربي. مؤخرا اعلنت هيئه الاقتصاد والزراعه في الاداره الذاتيه لشمال وشرق سوريا انه يتم اضافه ماده دقيق الذره الصفراء الى طحين القمح لتفادي فقدان ماده الطحين في المنطقه. لتفاصيل أكثر معنا الرئيسة المشتركة لهيئة الاقتصاد في الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا. سنتحدث عن الأسباب التي أدت لاتخاذ هذه الخطوة، وهل سيؤثر علميا هذا الخلط على صحة الإنسان، كيف ستكون جودة مادة الخبز بعد عملية الخلط أسئلة عديدة حول هذا الموضوع سنطرحها على ضيفتنا عبر الهاتف السيدة أمل خزيم، الرئيسة المشتركة لهيئة الاقتصاد في الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا. بداية يسعد صباحك سيدة أمل. يسعد صباحكم بإذاعة البيوت. صباح الخير. بداية لو نتحدث عن آلية إضافة دقيق الذرة الصفراء إلى طحين القمح لإنتاج الخبز. طبعا في البداية الخبز أصبح هو الشغل الشاغل للإدارة الذاتية ولجميع قاطني مناطق الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا. نعم. نحن لا ننكر أن هذه المادة مدعومة ورئيسية في الحياة اليومية. لجأنا إلى هذه الخطوة من أجل تلافي أو تفادي العجز الذي سيترتب علينا في الشهور المقبلة. لكن يعني هذه النسبة التي تخلط مع القمح هي نسبة يعني لا تتجاوز 20% وأقل، يعني جدا قليلة مقارنة بنسبة الطحين. يعني هل أنتم أخذتم هذه الخطوة فقط لتفادي فقدان مادة الطحين ولا هناك أسباب أخرى؟ لا أكيد السبب الرئيسي هو لأنه مادة القمح قليلة جدا هذا العام مقارنة بالجفاف الذي ضرب المنطقة. فلم يتم لنا استلام كميات كبيرة من القمح وسد احتياج مناطق الإدارة الذاتية لشمال شرق سوريا. الاحتياج الكلي الذي بحاجة له هذه المناطق هو 700 ألف. لكن هذا العام نعم سيدة أمل، عذرا سنتوقف قليلا بفاصل لنعاود الاتصال بك مجددا. مجددا اهلا بكم مستمعي ومتابعي اذاعه بوير اف ام. معنا عبر الهواء الرئيسه المشتركه لهيئه الاقتصاد في الاداره الذاتيه لشمال وشرق سوريا امل خزيم. سيده امل، قبل الفاصل كنا نتحدث عن نسبه دقيق الذره المضافه الى طحين القمح وقلت انها 20%، وان سبب اتخاذكم لهذه الخطوه هو لتفادي فقدان ماده الطحين اي دقيق القمح، لأن هذا الطحين أو دقيق القمح كان أقل هذا الموسم مقارنة بالموسم الماضي. سؤالي هنا، هل تتم إضافة الدقيق بحسب المعايير العلمية؟
نعم أكيد، يعني نحن لجأنا إلى هذه الخطوة ويتم خلط مادة الذرة الصفراء إلى القمح بحسب المعايير وبحسب المهندسين المختصين الذين لجأوا إلى هذا الحل الأمثل لتفادي مادة أو فقدان مادة القمح. على المستوى العالمي هل هناك تجربة ناجحة في هذا المجال؟ والله أنا كنت أتصفح على الإنترنت منذ عدة أيام. نعم. رأيت في المكسيك هناك تجربة ناجحة بخبز مادة الذرة وما لها من محاسن على جسم الإنسان. أيضا في الولايات المتحدة في دولة صغيرة كمان أيضا هناك خلط أيضا مادة الذرة أو خبز مادة الذرة من دون أي مواد أخرى. فأنتم ذكرتوا بتقريركم أن هذه المادة يعني إلها مساوئ على صحة الإنسان. لا بالعكس تماما، هي إلها محاسن كملين للمعدة كما يقولون. وأيضا هناك في أشخاص لديهم حساسية من القمح، هذه المادة تأتي بديلة عن مادة القمح من أجل تفادي الحساسية لبعض الأشخاص. يعتبر دقيق الذرة خشنا خلافا لنعومة دقيق القمح، ألا يتسبب هذا بحدوث أي مشاكل في مادة الخبز؟ طبعا نحن كيفية خبز مادة الذرة الصفراء بالبداية يتم جرشها، تجميعها ومن ثم جرشها ومن ثم طحنها إلى أن يتم إضافتها مع القمح. نعم. يعني لما يتم عجن هذه المادة وتخميرها بالشكل المطلوب لخبزها وإنتاج رغيف خبز جيد يعني وبالشكل الصحيح تتم هذه المراحل، أكيد راح يطلع رغيف الخبز جيد جدا. لكن في بعض الأفران للأسف في أفراننا في مناطق الإدارة الذاتية يلجأ ضعفاء النفوس إلى عدم تخمير هذه المادة أو الانتظار عليها حتى تخمر من أجل تسخينها وخبزها. سيدة أمل، الأهالي يشتكون من جودة الخبز في الكثير من الأفران، وانتشرت صور عبر مواقع التواصل الاجتماعي. هل هو بسبب دقيق الذرة المضاف إليه؟ يعني أنتم تقولون بسبب الذرة الصفراء ونحن نقول بسبب عدم اتباع المواصفات أو الشروط الفنية لخبز مادة القمح والذرة الصفراء. يعني لو صاحب الفرن يخبز بالطريقة الصحيحة وبالشكل الصحيح أكيد راح يتم إنتاج رغيف خبز لا بأس به. هناك بعض الأقاويل بأن الطحين يخلط بمواد غير معروفة أو غير صالحة للاستهلاك البشري، هل هذا صحيح؟ لا أبدا، نحن فقط نخلط مثل ما قلت لك نسبة ضئيلة جدا لا تتعدى 20% من مادة الذرة الصفراء إلى مادة القمح. ليس لدينا أي مواد معروفة، يعني هذا الكلام عار عن الصحة. من أين يتم استيراد محصول الذرة سيدة أمل؟ أكيد طبعا نحن مناطقنا مناطق زراعية وهناك خطة زراعية نتبعها لكل عام. يتم زراعة نسبة من الأراضي الزراعية بمادة الذرة الصفراء، وإنتاج هذه المنطقة يعني يباع في المنطقة نفسها. تتم الإدارة الذاتية شراء هذا المحصول من الأهالي. لنتحدث أكثر عن آلية صناعة دقيق الذرة. يعني كما ذكرت قبل قليل أن طريقة صناعة الذرة الصفراء أنت تقصدين أن كيف يتم طحنها وخلطها مع الطحين. نعم. كما ذكرت أنا يعني من خلال تواصلنا مع أصحاب المطاحن والمسؤولين على طحن الطحين بعد تجميع الذرة الصفراء من المجففات يتم طبعا الذرة الصفراء لا تغسل لأن يوجد فيها نسبة رطوبة، فكلما كانت نسبة الرطوبة قليلة جدا كلما خبزت هذه المادة وأنتجت رغيف خبز
لا بأس به. فبعد جرشها وطحنها هذه المادة وخلطها مع مادة القمح ليتم بعدها توزيعها على الأفران ومن ثم عجنها. لكن التخمير، نؤكد على التخمير في العجن ضروري جدا ومقياس أساسي من أجل يعني رقيف الخبز يكون جيد وغير سيء. كم يبلغ كمية مخزون القمح المخصص للطحين في مناطق شمال وشرق سوريا؟ أنا ذكرت لك أن احتياجنا من مادة الطحين لمناطق شمال شرق سوريا كافة هو 37,000 طن. طبعا هذا الرقم هو رقم إسعافي، لكن الرقم الفعلي لمادة الطحين تقدر حوالي 50,000 طن شهريا. وما كمية مخزون القمح الاحتياطي لديكم؟ كمية المخزون الاحتياطي لهذا العام كانت ما يقارب 200,000 طن. وما هي بدائل هذه الخطوة ومشاريعكم المقبلة؟ طبعا مشاريعنا البديلة نأمل أن يكون هذا العام يعني تتحسن زراعة محصول القمح ويتم استيراد كمية لا بأس بها من محصول القمح من أجل عدم خلط أي مادة في دقيق القمح. نعم. ونسعى نحن في الإدارة الذاتية وهيئة الاقتصاد جاهدا باجتماعاتنا الضرورية وبتأمين سواء باستيراد مادة القمح من الخارج أو بشرائها من قاطنين شمال شرق سوريا. نعم. من أجل تلافي العجز الذي يعني لا سيما ترتب علينا في الشهور المقبلة لهذا العام. لكن أنا تكلمت عن العام المقبل أنه يعني إن شاء الله نقدر أن نقول استلامنا لكميات القمح يكون بالشكل المطلوب، و يعني نقدر أن نأخذ كامل مخصصات شمال شرق سوريا التي تقدر ب 700,000 طن سواء كان بذارا وطحينا. إن شاء الله. البعض يطالب بإيقاف الأفران الحجرية في المنطقة لاستهلاكها كميات كبيرة من الطحين، ما هو تعليقكم حول هذا الأمر؟ يعني الأفران الحجرية أيضا يعني هي لا يمكن الاستغناء عنها. في بعض الأهالي يلجؤون إلى الأفران الحجرية بسبب ممكن بعد المكان أو أنا أكون بمنطقة بعيدة عن الفرن الآلي فألجأ إلى الخبز في منطقتي. فنحن غير قادرين بصراحة على إيقاف هذه الأفران. أيضا هي تساعد على حل مشكلة بحد ذاتها في عائلة ما. حسنا، ما هي آلية تأمين مادة الدقيق وشراءه من خارج المنطقة؟ طبعا نحن كإدارة ذاتية أكيد لدينا علاقات مع دول خارجية. نعم. من خلالها يتم الاتفاق على شراء كميات لا يستهان بها من القمح وإدخالها على شكل دفعات عبر معابرنا وتوزيعها على الأفران أو المطاحن أو مستودعات المطاحن. متى سيتم إيجاد حل لتخفيف أزمة فقدان الطحين في المنطقة؟ نحن من الآن يعني تقومون نحن من الآن نجتمع ونؤكد على يعني استلام الكميات القمح بالسرعة القصوى لعدم خلط أي مادة أخرى مع مادة القمح. كلمة أخيرة لك سيدة أمال الخزام عبر هواء إذاعة بوير FM. والله يعني
نحن مهم. هيئة اقتصاد نطمئن يعني أهالينا أنه نحن مسؤولين أمام الله وأمامكم أنه مهم. مادة القمح سوف تكون متوفرة، والخبز يكون متواجد وبسعر مدعوم كما وعدناكم، ومستمرين بهذا الدعم. مهم. الرئيسة المشتركة لهيئة الاقتصاد في الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا، كنت معنا عبر الهاتف، شكرا لك على هذه المعلومات. أهلا وسهلا. أهلا بكم. مكملين بفقرات عطر الصباح ولكن بعد هذا الفاصل.